Hoş bulduk ومرحبا بكم في فيديو جديد. أرجو أن يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال. يلا حزم السمطة ويلا معنا لغرسة. كما كتشوفوا رجعنا وجبنا في دينا شي حاجة جديدة، شي حاجة ديال التراث، شي حاجة ديال الجبالة، شي حاجة ديال التمارة، كيفاش كيعيشوا الناس جبالة أو الناس بادية بصفة عامة. اليوم غنعيشوا واحد الأجواء من عملية يعني تذرية الزراع دازت معنا، والآن غنشوفوا العملية ديال التصيير، نصيروا بالبوصيار التقليدي. كما كتشوفوا باقي التبن والحبوب والتراب يعني باقي موجود في الزراع، ضروري يمر هادشي هذا من هاد العملية هذه ومن هاد التقاليد هذا وهاد العرف هذا، ضروري ندوزوها في بوصيار. يعني بوصيار شي حاجة تقليدية كما كتشوفوا مهرس ولكن باقي كيقضي الغرض. كما كتشوفوا دابا نعمروا شي حاجة في القفه ونديوها نكبوها في بوصيار، يعني داكشي كيبقى فوق اكثر من داكشي اللي كيطيح لتحت. كما كتشوفوا هاد العملية مباشرة معاناة الناس البادية كيعيشوها دائما. وهنا كما كتشوفوا الناس جداد كتسول غير الى الالعاب وعلى التليفونات. دابا حتى هما نشاركوهم وندخلوهم في العملية الاجداد. القيط دائما حاضر معنا واخا ما عندوش شي مهمة، مهم حاضر معنا. كما كتشوفوا دابا نكونوا سالينا، نحيد داكشي اللي باقي وقيت القفه حيد عليا. دابا نكولوا شوية عيينة، نرتاحوا، نديقلوا المجاج ديالنا بعد كويس القهوة وشي حاجة ثاني ديال الرغايف واعرين سخونين. دابا نوضوا عاوتاني نكملوا العملية ديالنا. كما كتشوفوا خلينا هنايا مشى نعسنا في الزرع، يعني حتى هو يقوم بالدور ديالو. انوض صافي حيدنا من الزرع، دابا نقوم نحيدو ونحطو في واحد المكان باش نكملوا العملية ديالنا. المهم انا قلت لكم فيه واحد الغيرة، مهم يجي يشارك واخا ما يعمل والو، مهم يقينا شي حاجة في الزرع، المهم يكون حاضر حتى هو في الفيديو. دابا كما كتشوفوا جات العملية تعمر، هادشي هذا كامل نعمر في خناشي باش ندخلوه لداخل ان شاء الله، ما نخليوهش هنايا كيجيو لي الكلاب ويجيو له قطوط، المهم ندخلوه في حالو. المهم هادشي هذا كامل كنعيشوه اجواء ديال التقاليد، اجواء ديال الاجداد، يعني شي حاجة المعاناة، شي حاجة ديال التمارات بصح. وهادشي هذا كيحتاج الناس والمعاونه يعني بزاف، واحد جوج ثلاثة ما يعملوا والو. دابا نجيبو الخيط ونشدو الخنشه ديالنا باش تجي العملية الثانية وهي ندخلوه لداخل. ودائما خص العونه والمؤازره والمؤايده يعني في البادية. كما كتشوفوا هذا فيه التراب نخليوه للدجاج، هذا باقي شوية خصو تسير ببوصير ديال اليد، يعني بوصير حتى هو تقليدي صغير باش ما يبقى فيه والو. دابا عييت سخسخت، نشربوا شوية الماء عاوتاني باردين يلاه جاو من البير. وهنا حطينا اللوح والمذره، عمرنا واحدة واحدة بقى خاوية ان شاء الله. اليوم كان عندنا الدرس صغير، هذاك الشيء علاش ما كاينش الزرع بزاف. دابا جات العملية الكتافي، الا ما عندكش العضلات غيبقى تما. دابا ندخلوا الزرع للداخل، دابا وصلنا للاسوان ونمشيو للمكان ديال التخزين ديال الزرع. ها دابا نكونوا سالينا الناذر مشطب وهذاك، نتلاقاو في فيديو اخر، يلا تهلاو.